نترحب الزوم الطاس ايثما فنخ سويثما فنخ عزن رخو اقايدي الملعب البلدي بالناظور. الملعب البلدي بالناظور انه مار يعني الرأي العام وكذلك الشارع الرياضي انه مار تراجان فوربويا مرمى غيكمر ما حد ثار في قين النظر تستقبلا ذا يسأل المقابلة نسال ما مش مارة بأنه الفرق النظر أنه تعاني المعاناة يعني تيم قرانين فريق فتح الناظور يعني أنه نهار مضطر قد تستقبل المقابلة النس قعاروي هلال الناظور نتعاود تستقبل المقابلة النس قعاروي يعني فوربوي نهار نقد زيارة طاقم المنبر النخ أنه نقد الدورة ذا فوربو الخدمة تبدا دي الجمعة انت تستوعب المسائل يعني المستجدات الرسميه انه الخدمه دي فوربويا تبدا ذي الجمعه الخدمه يبدا وهو انه تسوان ثم ما مشيت ورا ثالثا ثم سوان ثم رقنقار سجن الاله اوان تسويه ثم فوربو ما حنا تسوى يختني عاد غيكن الحبيبات المطاطيه غنصبر شويه كنيو ناوي غا الحبيبات المطاطيه ولكن خو نتقيش الدوره ذي فوربو ذيتان ما حدا تسلم يعني الخدمث إذا بدان ذي الملعب البلدي ذي النظار ذنيتان نتمنى هذه كمر يعني نهار بطبيعة الحال اتصل المعاناة اتصل الإكراهات اتصل المصاريف وثار في النظر ذني الفرق النغنيت وزمان ذني حسيت الناظور ذني اتحاد الشباب الكيندي هقش يعني تسوية الأرض يعني سواء ثماث الملعب البلدي سواء ثمار يعني جميع مرة الرقعة الملعب ما مشيت وارم نهار أقت مسوية أقش ما مشيت وارم مرة إذا خو أيثما سويثما عزن أكن وهو الحبيبات المطاطية ما حد أجزام يعني أوان تسوية الأرض يعني ثني المرحلة الثانية وهو المرحلة الأولى وهو مش مني أجينا بأنه نهار الخدمث أقت ذي الملعب البلدي ذي النظر تسوية الأرض ثم أواناس الحبيبات المطاطية.